والبنات كما كتعرفوا دابا حنا مقبلين على الفصل ديال الشتاء، يعني الاغلبية الواحد كيستغل الوقت ديالو كامل في المنزل، يعني ما كيكونش داك الخروج بحال الصيف اولا داك الحماس. جبت لكم معطرات ديال الاجواء خطيرة بمعنى الكلمة، شنو نقول لكم، شي حاجة قسما بالله بالتجربة الى غزاله بمعنى الكلمة. كاين اول حاجة عود مود، حتى هما ديال الامارات d'origine وكل شيء بالطابع ديالو. القرعة تبارك الله كبيرة والريحه ديالو غزاله، داك العود اللي حلو ماشي داك العود اللي قاصح، هذا غزال. وكاين حتى فخر لطافة، هذا ال top فخر لطافة. كاين ديال العيالات وكاين ديال الرجال، يعني هذا يمكن له ديرو حتى في الدار ديالكم اولا السيارة، هذا الريحة ديالو حتى هو زوين. بالنسبة لك اللي كيبغي يدير في الطوموبيل اولا الدراري كيبغيو يعطروا بيوت الناس ديالهم، كيبقاو احسن العطور ديال معطرات الفراش اولا الجو هما ديال الامارات، ديال الشركة ديال لطافة. كاين خالص مسك، الريحة ديالو بحال الشكل ديال مسك الطهارة، ريحه خفيفة وبارده. هذا الاغلبية بيوت الناس، كنصح به البنات بزاف بيوت الناس. بالنسبة للصالون اولا هكا اللي كيبغي يعطر شي جزء في المنزل، كاين ان الابيض حتى هو غزال، ريحته كتبقى شاده زوينة. شوية ديال العود، هو صراحة شوية غير شوية ديال العود، ريحه كتبقى شاده اكثر. مرحبا البنات بالطلبات ديالكم، وكنشكركم بزاف على الدعم، واللي بغات شي حاجة غنخلي ليها النمرة تواصل معايا. بالنسبة للبنات اللي سولوني على معطر ديال الفراش، يعني كيبغي هكا الناموسيه، المخاد، الكواش، كلشي، كيبقى احسن معطر ديال الجو هو النبيل، شركة معروفة اماراتيه، الطابع ديالو بكلشي ليه، ها هو النبيل كيبقى احسن معطر ديال الفراش واجواء المنزل، خالي من الكحول، ما فيهش الكحول، حتى البيوت هكا ديال الدراري الصغار، ريحه خفيفة باردة، ما فيها لا l'alcool لا حتى شي حاجة، وبعيدة كل البعد على العود. مرحبا البنات.